ما بدي اسمع صوتك اليسارو. خليك في حسكويتو تبعك وما جاني. لا لا نورس تردحي للبنان يا نورس. ايه بردح للبنان يا حبيبتي، والله حبيبتي انك تقبري قلبي. مين جايبه؟ مش انا. مين مين؟ خلص ما صار ما صار شيء، ما صار شيء. اليسار شو عملتي؟ نورس عم يكتبوا لي كانوا، عم يكتبوا لي كانوا طارق، انه فهمتي انا فكرت طارق هو اللي بعت لي، والله ما فكرت شو اسمه.